زعلاني، قولي لي تعباني. سهرة عيد الفطر على MTV مميزة بضيوفها وبمضمونها. النجم مروان خوري والنجمة نادين نسيب نجيم هن ضيوف محمد قيس بالقمر عنا. بكل بساطة ما عم يقدروا يواجهوني. انطرونا هالأربعة مباشرة بعد الأخبار.